هي راحة الطفولة اللي أنا بحبها وراحة الحلقوم. أنا ماني عم لاقي راحة طيبة أبدا هون، ما في راحة طيبة مثل بلادنا يا أكابر. عملتها مثل راحة بلادنا وعطرتها على كيف كيفي، شاطة وماطة ومثل ما بدكم. تعالوا للطريقة. كوبين سكر على كوب مي، نفس الكوب اللي عيرنا فيه السكر بنعير فيه المي. وبهالأثناء خليت السكر يتعقد بالمي على مدة 3 دقايق على نار عالية، وبعدين حطيت ربع معلقة صغيرة ملح الليمون، ما بنكتر مشان ما نحمضها. وبعد هيك حطيت كاسة مي على كاسة نشا بنفس الكوب اللي عيرنا فيه مسبقا السكر، ونزلت فيهم بالتدريج وتميت عم حركهم يا أكابر على نار هادي. يعني بدكم تصبروا عليها، بتضل ربع ساعة على هالحالة على نار هادي على الصفر. بروح بجيب كاسة سكر صغيرة وبضيفها فوقهم مع نص كاسة صغيرة ماء زهر وبحركهم يا أكابر، وكمان بروح وبجي وكمان بحرك فيهم. آخر شي هو ما ضروري، حطيت مكعب زبدة لأنه أنا مقلايتي ما كانت زيادة مشان ما تلزق، وتميت حركهم لمدة ربع ساعة. يعني روح وإجي وحرك فيهم على نار هادي جدا جدا. هون بالصينية فرفدت شوية نشا وكانوا خالصين معي، ضفتهم فوق النشا وبعدين كمان رشيت فوق النشا وقطعتها، وبعدين خلوها شوي تبرد وصحتين وميت هنا. أطيب من هيك ما في يا أكابر، طلعت هنية وشهية. ولا تنسوا ال like، تابعوني حتى ما تضيعوني، والسلام عليكم.